لمدينة العمين الثانية بالرائع عزت عباس. أشهق بيك أشهق بيك أخاف أشهق، وأخاف من النفس تزهق. يا كاغد لا تلامسني، بس تلزم يدي أعرق وتطبق، وحيرا بيك شيفلك يا المطبق وتشقق، ومن اللي بيحيل يخيط كاغد مشقق. نعم، أيضا إنها للكبير خضير هادي. سأترك المنصة إلى الشاعر الذي يقول ما ريد خلصت بعد ليود الناس. هالمرة لا، مو كل مرة، لا مو فدوة، ما ريد أحط روحي بقفص ما بي باب، خلوني عايش وحدي أرحم وأشوي. وإلى الشاعر الذي يقول قبل لا أموت إذا زعلان واحد مني خلي يقول لا يختاض منه ويخزر التابوت. نعم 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 نعم، إنه يستحق التصفيق الشاعر علي رعد. فدوى أروح لك حبيبي. السلام عليكم أحبة الحضور، أهنيكم بافتتاح هذا المنتدى، وأهلا بشعراء الضيوف وعلى راسي. فدوى لقلبك. إذا ما مش خبر عنه توصلوا له، أريد على الجنازة يصير هالهولة. إذا ما مش خبر عنه توصلوا له، أريد على الجنازة يصير هالهولة. وقلوا له البكي ما يرخص على المات، إذا فوق القبر زيجك يشقطوله. سهلة على الدفن بس جدم إذا ما تاب، على درب النجف صارت جدم سولة. توصل لك أخباري بشعر بس والله مو كل الحكي مرات ما أقوله. أكسر ناس بعدك مو خواطر ناس، وكل عاشق يطيح بقصتي يحجوله. أصعب موقف من الشوف الإنسان واقف والأحلام بصفه مقتولة. أصعب موقف. توصل لك أخبار بشعر بس والله مو كل الحكي مرات ما أقوله. أكسر ناس بعدك مو خواطر ناس، وكل عاشق يطيح بقصتي يحجوله. أصعب موقف من الشوف الإنسان واقف والأحلام بصفه مقتولة. من يبدع لكل شي بده ماي العين، من يمشي على رجله وما درب طوله، ومن مرايته تكذب عليه بالشوف وتضحك له كذب وبغيره مشغوله. وإذا ما شفت طولك حتى ذاب الطيف، بعدها انقلشك ذكرى على طرف البال، وخليها برقبتك ذمة مشكولة. وبس رد تحكي لك عن حالي من يوم الزاعلنا لهسه، وما تدري الصاير بحوالي. عايش بس بالقبر اتحلم، ويروح احكي وابدا اتلعثم، ومن اشتاق انا الزم بالي. طلع اخر صورة شفتها، وحتى الصورة اللي ما ماخذها وياه كان من الناس اخذتها. عوف الزعل ومر بانفاسي، وحتى الصورة اللي ما ماخذها وياك، وحتى الصورة اللي ما ماخذها وياه كان من الناس اخذتها. اول ما شفتك تتذكر طخيت ايدك عود الصدفة، وما ادران وقمت اتعذر، غير انا احبك ما اقدر. أول ما شفتك تتذكر طخيت ايدك عود الصدفة، وما أدران وقمت أتعذر، غير أنا أحبك ما أقدر، غير أنا بدونك ما أقدر. لا والأكثر كل ما تبعد جايب عيني تفوت وتكبر. وآخر ما شفتك تتذكر طاحت من رموشك شعرة، قلت لك محبوب ايش تتمنى؟ قلت له بروحك أنا أتمنى أدخل وأفرح وأركض وألعب، وبحروف اسمك أنا أتغنى. يا من شفتك يا من شفتك ناس بعيني، ضحكاتك وين توديني؟
قمت اتواعد وحدي بكيف وعازم نفسي وقاعد عاقل. صير لو رجع ضحكتي يا ذهب شعرك عاليمن واصل الشيب القذلتي. صير لو رجع ضحكتي يا ذهب شعرك عاليمن واصل الشيب القذلتي. خاف ما تدرى عليمن انا صحتك حتى ترجع زينه صحتي. يخاف ما تدرى عليمن، خاف ما تدرى عليمن انا صحتك حتى ترجع زينه صحتي. وانا لو بشادر لو هضيمه كل شي ماكض من فرحتي. وحتى لو اخذ جوازي حتى سافر حتى انسى بنص بحر لو ردت اعيش انهم تظل بعيون مرسى. اي والقلب عاشق عذابك وانت تدري ما اعوفك. اشبيه ماكض كل شي من اشوفك. ليش ما اقدر احلامه ومن تجيني بساعه قدرها ظروفك. والله ما ضايج لين ما صرت لي. ليش ناسيني وغلاتك ذيك هي. شلون من يمانا طلعك انت والقاع بتنافس ياهو الاكثر جاذبيه. والله ما ضايج لين ما صرت لي. ليش ناسيني وغلاتك ذيك هي. شلون من يمانا طلعك انت والقاع بتنافس ياهو الاكثر جاذبيه. وهي وين المشكله؟ مو يم جنابك يم حلفتك ليش تحلف كذب بيه. وهي وين المشكله؟ مو يم جنابك يم حلفتك ليش تحلف كذب بيه. المصايب فوق جرح ما لحن وكذب من قال لعدن ما لحني. نذر مو فقط بابك ما لحن فرعكم لو هلك يطوك لي. مصايب روحي للدلال يا بيت بعد شقرع لحزن احتار يا بيت. خايب جل ياخذ بثاري وغلط يا بيت يدقه وطاحن التشيلات بي.